كنعتبره بحال دعم باش ندير الجديد ان شاء الله. دونك هنا غادي نخدموا لي فيغور دو ستيل بواحد الطريقه اللي هي زوينه. غادي نعطيكم لو فيغور وغادي نعرفها او ميم طون غادي نعطيو امثله فيها. نشوفوا الجمله الاولى: les voix des enfants sont gaies comme des chants d'oiseaux. donc c'est la comparaison. déjà فاش كنشوفوا comme c'est la comparaison toujours. donc هي اسهل فيغور دو ستيل. علاش هنا درنا مقارنه؟ دونك كومباريزون سي المقارنه لكن بكم. دونك قلنا بان الصوت ديال الاطفال هو بحال الصوت ديال لي زوازو اولا الغناء ديال لي زوازو. الجمله الثانيه: elle a des yeux d'émeraude. دونك سي لا ميتافور. علاش؟ حيت بحال كنقولوا عندها واحد العينين بحال الزمرد ولكن ما كاينش لوتيل دو كومباريزون اللي هو كوم. دونك اوتوماتيكمون سي لا ميتافور. الثالثه: les feuilles créent sous ne pas en automne. donc c'est la personnification. علاش؟ حيت لو فيرب كريي هي يصرخ، هي صفه الانسان عطيناها الورق الشجر، يعني عطيناها الجماد، سواء عطيناها الجماد او الحيوان. دونك كتسمى بيرسونيفيكاسيون. علاش بيرسونيفي؟ يعني كتعطي واحد لو كاركتير اولا واحد الصفه كاينه في الانسان كتعطيها الحيوان. دونك شوفوا المدينه. شوفوا الجمله الرابعه: la ville de lumière Paris attire tous les ans des millions de touristes. دونك سي لا بيريفراز. علاش؟ مثلا اوليو باش نقول غير باريس قلت مدينه الاضواء. دونك هنا بحال اللي طولت في الجمله. دونك سي لا بيريفراز. نشوفوا الجمله الخامسه: puis je espérais que vous accepterez un corps qui veut adore. دونك سي لا ميتونيمي. علاش؟ حيت جزء من الكل. بلاص ما نقول واش تقبليت واحد الراجل كيبغيك بزاف، قلت ان كور يعني واش تقبلي واحد القلب. دونك القلب هو جزء من الانسان. دونك سي لا بارتي بور لو تو، سي لا ميتونيمي. سي بيان. دونك نشوفوا الجمله السادسه: l'avarice perd tout en voulant tout gagner. دونك الجمله اللي نشوفوا هي فيها جوج ديال الجمل. l'avarice perd tout. دونك القمشاش يخسر كل شيء في الوقيته اللي هو باغي يربح. دونك هنا جوج ديال يربح ويخسر. دونك جوج ديال الجمل ماشي ديال الكلمات، جوج الجمل اللي هما مضادين. دونك سي لانتيتيز. نشوفوا السبعه. الجمله السابعه: un silence assourdissant. دونك صوت اولا صمت ذو صوت. envahissait l'espace. دونك هنا جوج ديال الكلمات يعني مشروكين ومضادين. دونك سي لوكسيمور، الصمت والصوت. نشوفوا الجمله الثامنه: avec tes mauvaises notes tu peux être fier de toi. دونك سي فيها واحد شويه ديال الاستهزاء. دونك انت جايب قبيح و tu peux être fier de toi. سي لونتيفراز. دونك ضد داكشي اللي باغي نقول. نشوفوا الجمله التاليه التاسعه: elle a versé un tour de larmes. دونك بكات بزاف. دونك سي l'hyperbole. Le feu a brûlé des obscurs, des champs, puis la colline entière. دونك هنا سي لا غراداسيون. دونك بحال ثلاثه ديال الاشياء وحده من فوق وحده، ثلاثه الاشياء اللي هما متتابعين. دونك هكذا نكونوا قد سالينا زعما السوجي ديال هاد اليوم اللي هو لي فيغور دو ستيل. دونك عافاكم. اللي عنده شي سؤال ولا شي حاجه يقدر يخليه لي في كومونتير. الا كنتو باغيين ندير لكم شي درس خليوه لي في كومونتير. اي بون شانس. كنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله.